يونا الرئاتي والرجنتات سنجا وكم يتبو هندلنين جنتني سيفتاتو دا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حديث سيء الترغيب خيسة في أبي الدردان أويمر بن يزيد الأنصاري رضي الله عنه رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم يا إرجما الله جرد لقا تبقى نكتل شاجئين يونين إسيسا هجد خنين جنة اتسين وجئين أو رب سي في هرتيتي والرجنة تاسي هقول قال صلى الله عليه وآله وسلم لا تغضب ولك الجنة هندلنين هنا آرين جنة نسيفتاتو راجئين أحبتي في الله سجيا رب أكاتا اتنؤومي المنا ما ندلنا نآر قروا أكم جتشودا آرخنا أين يفيدا وان انجري لبوتيتف مالك أخيتف جتي آرو آري كنا خنا جبمان آر فارفما جرا شريعة ربي يروتو قمت آرو الله هفجتش آرو أمنتا إساتف آرو مي نما ميك أخي نياتوتو آري مسجد خيستي أحبتي في الله سيجارة نما دربون أجر ريبو أو تنسي أرسيتيني بيتي أو ربي جئتي هنشوفني آخين تفهمتي بيين تيرتي هنشوفني سي أرسيتي يوتا ناف أرتي آرا فارفما تان أمو نزواتي نياف غندخيتي تقامي مصيبات بو إمالي هنجت هندلنين جنتني سيفتها داجين ركوبو قدانو تجرو أمانتنا آرو جبانمات جتون بكا آرتي نما أفق أبيجي رسول صلى الله عليه وآله وسلم والحديث في الصحيحين قفتي عائشة رضي الله عنها غافتو خطواتو إراغونا نسننجي أو ربين قباخي نيكا بريتشتي خيسا خينيا سندرنها بريتش قباخي نيا في دلقاتي نيا أمو تكنو فاقلو نسننجا نامل كاوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.